المهم السلام الاخوان، انا شفت واحد العائلة سبحان الله، كنت مشي انا في ال secteur تاع الوداديه، وواحد ماين واحد الدري صغير قالت له واش سمعت ولدي ولا ما سمعتش؟ تعرف باه باش جاوبو واش قال لمو؟ قالها واش الحمار يسمع؟ هذا حمار، هذا حمار. صاحبي ماشي هكا صاحبي، صاحبي راكو غادي تطلعوا ولادكم غادي تعقدوهم نتوما نفسانيا. راه غدا صاحبي قدام الله سبحانه وتعالى راه غادي تحاسب واش تصحابك اللعب هذا ولا انت دابا ولدك اصاحبي كتشبهو بالحمار. اقسم لكم بالله العلي العظيم اخوتي الى الخطر ديالي ضرني. السيد صاحبي باغي يبكي يا صاحبي، وباها صاحبي يقول له الحمار. ماشي مزيان هكا صاحبي، فهمتني؟ راه ماشي مزيان هكا صاحبي، فهمت؟ والله العظيم الا الناس الصراحة بنادم ولا جاهل، ما عرفناش كاع فين غادي نوصلوا. حتى الشتا ما بغاتش كاع تطيح وكنقولوا علاش.